مرحبا يا أصدقاء، أهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد من The Lighting Hub. بعد ما عينا اللكس ليفلز لبعض الغرف الموجودة بمشروعنا، اليوم حنضيف الإضاءة أو وحدات الإنارة لهاي الغرف. حنروح بداية على سكشن اللايت. زي باقي السكشنز بالدايلكس حيكون فيه لايبرري موجودة وحيكون فيه طريقة توزيع هاي الأوبجكت. فأول شي انتو إذا أول مرة زي ما قلنا حتنزلوا البرنامج أو حتستعملوه أو حتنزلوا الإنارة، فحيكون هذا السكشن ما فيه اوبشنز كتير أو فاضي، ما فيه هدول العدد من الإنارة. حتى نختار الإنارة المناسبة لكل مكان منروح على ويب سايت الشركات تبعت الإنارة. في شركات كتير واسعة وكتير عددها كبير، وبنقدر عن طريقها ننزل الفايل المخصص لوحدة الإنارة حتى يدخل على برنامج الدايلكس ويتعرف عليه. حنروح بداية لوحدة من الشركات، شركة إيطالية اسمها إسيتشي. هاي الهوم بيج لشركة إسيتشي، هي عندها تكنيكال لايت زي ما احنا شايفين، داون لايتس، في عنا سيرفيس ماونتد، اللينيرز، في عندها رينج واسع من التكنيكال لايتس اللي ممكن كتير نستفيد منهم إن كان بداخل البيوت وحتى في رينج الإكستيرير. مثلا احنا بالكيتشن بدنا نحط داون لايتس، فبنختار الداون لايت اللي احنا بنشوفه كشكل مناسب، وبعدين حنشوف إذا الواتج واللومن اوتبوت تبعه مناسبة. مثلا حنختار بوكس LED. بنروح لللايت فيتنج اللي بدنا إياه. هون مثلا عنا أقصى شي 10 وات 4000 كلفن. في عنا اوبشن السمول، الواتجز فيه بتتراوح بين 14 ل20، وفي الميديوم بين 20 وات ل 48 وات. طبعا بيفرقوا زي ما قلنا بالcolor temperature، الواتج واللومن اوتبوت، وبرضه بالسايز تبعه. يعني هون في عنا 20 وات سايزه تقريبا 20 سنتي في 20 سنتي، والسمول برضه منه 20 وات وسايزه بيكون أصغر شوي، بيكون 13 سنتي ونص. فإحنا بنختار المناسب إلنا. مثلا خلينا نروح على الميديوم ونختار 20 وات 3000 كلفن. هاد الكود اللي رح نلاقيه لما ننزل الفايل المخصص للدايلكس، أو بنسميه LDT فايل أو IES فايل. حنروح على الداونلودز ونلاقي عنا الفوتومتري. هون دايما حنقدر ننزل الفايل اللي بتعرف عليه برنامج الدايلكس زي ما قلنا، حتى نعمل الكالكوليشن تبعتنا بيزد على الاختيار لللايت فيتنج. نفتح الفايل ومنروح على الاوبشن اللي احنا اخترناه، مثلا الميديوم. في عنا زي ما قلنا اما .LDT او IES فايلز. شخصيا بختار LDT إلا إذا كان مو متوفر إلا IES فايل، وهم الاثنين بيعملوا نفس العمل، ما في فرق كتير كبير. حنشوف الكود اللي إحنا اخترناه اللي هو هذا الكود، ونشوف وين موجود بالفايل تبع LDT. منلاحظ إنه هذا هو الفايل. عنا أكثر من طريقة حتى نضيف اللايت، إما زي ما قلنا من قبل على باقي الأوبجكتس drag and drop، وبيكون نزل عندي باللايبرري تبعت الدايلكس بهاي الطريقة، أو الفايل هذا بنعمل له سيف بأي مكان. مثلا حنحطه على الديسكتوب بهاي الطريقة، وبعدين نعمل import luminaire file. هون بنروح على مكان اللي سيبنا فيه ال LDT وبنعمل open، وبيصير عنا بالactive luminaires.
هلأ كيف نضيف هذا اللايت على الغرفة؟ عنا أكثر من طريقة. أول نقطة زي ما قلنا drag and drop، ولكن بضيف لي fitting واحد، يعني بهاي الطريقة حيضيف بس fitting واحد بمكان random. نفسها إذا إحنا بدنا نعمل place individual luminaire، لما نختارها برضو حيضيف لي luminaire واحد بالمكان اللي أنا بختاره. طرق تانية حتى نضيف arrangement من هذا اللايت، يعني مجموعة من اللايت فيتنج هاي أو وحدات الإنارة حتى تعبي لي المكان وتضويه. إما بنعمل draw rectangular arrangement، بنختار بالمكان اللي بدنا إياه، يعني مثلا ما حنختار من أول غرفة لآخرها، حنشوف من هاي النقطة بهاي الطريقة، فحينزل لي الإنارة بس بالمنطقة اللي أنا اخترتها. أو ممكن إذا كان المنطقة مو rectangular ممكن تكون polygonal أو circular زي الأشياء التانية أو الأوبجكتس التانية لما كنا نضيفها بهاي الطريقة. ممكن كمان نعمل automatic arrangement for spaces. هون لما نختارها ونختار السبيس اللي احنا بدنا نضيف فيها هذا اللايت، حيعمل الدايركس توزيعته هو الديفولت حسب اللوكس ليفل اللي احنا اخترناه، فهو لحاله بيكون عارف قد ايه بالضبط راح تحتاج هاي السبيس وحدات إنارة حتى تحقق لي اللوكس ليفل أو تكون أعلى شوي منها. فمثلا لو عملنا الأوتوماتيك أرينجمنت واخترنا الكيتشن، بنلاحظ كيف ضاف لي 3 صفوف من هذا اللايت وعمودين، يعني 6 وحدات إنارة بهذا الكيتشن. بأي لحظة إحنا بنقدر نغير النمبر أوف لومينرز لو اخترنا أي نوع من أنواع الأرينجمنت أو الأوتوماتيك أرينجمنت. بيكون موجود عندي هون النمبر أوف لومينرز 3/2، بنقدر إحنا نزيدها أو نقللها بالطريقة اللي بدنا إياها. مثلا هي 4/2 صار عندي 4 صفوف. كمان شغلة بنقدر نختار الألاينمنت تبع اللايت فيتنجز، يعني إما بنختار السيمتريكال انسايد أو السنتر تو سنتر، بنشوف كيف تغير الارينجمنت تبعهم، أو الأوتر إدج، يعني الإدج البرانية تبعت الفيتنج بتكون بالضبط على زاوية الارينجمنت، أو فيكس ديستانس اللي هي تقريبا نفس الإشي. هون أعطتنا بيكون في مسافات متساوية بين اللايت فيتنجز. غالبا بتكون symmetrical inside هي أنسب شيء حتى تحقق لي كمان اليونيفورميتي اللي هي برضو كتير مهمة لما نعمل توزيع للإنارة. كمان شغلة بنقدر نغيرها الروتيشن، إما بنغير الروتيشن لكل فيتنج لحال أو للأرينجمنت كامل، يعني ممكن إما من هون زي ما قلنا أو من هاي الآيكون بنغير الأرينجمنت بالطريقة اللي بدنا إياها. بنلاحظ هون طلعت عنا هاي المسج إنه في لومينرز طلعوا برا حدود الغرفة، فهدول ما رح يدخلوا بالكالكوليشن تبعنا، وبالتالي لازم إحنا برضو نكون واقعيين يعني بترتيبنا واختيارنا لأماكن اللايت فيتنجز. التارجت لوكس لو كمان نكمل بهذا البوكس، تارجت لوكس اللي هو إحنا اخترناه 300 زي ما قلنا، بنقدر نغيره إما من هون أو من السبيسز اللي هي برضو موجودة تحت اللايتس. الفوتومتريك داتا اللي هي المعلومات تبعت هذا اللايت فيتنج اللي احنا اخترناه، عنده 1896 لومن بيعطيني، والاوتبوت ريشيو، الكونكتد لود 20 واط زي ما اخترناه. فهاي الاشياء بتنزل مع الفايل تبع ال LDT، بيكون عليها كل معلومات اللايت فيتنج اللي اخترناه. الماونتنج تايب بتورجينا وين احنا ركبنا هذا اللايت على اي ارتفاع، فغالبا احنا بناخد بعين الاعتبار هاي القيمة هنا محطوطة على 3.5 متر، يعني على الحيط مباشرة، على السقف مباشرة. لو نروح مثلا على الفرونت فيو ونختار الكيتشن، حنلاقي انه اللايت اجى مباشرة على السقف، فهو الفايل نازل زي كأنه ريسست بس طالع منه الترم، وبالتالي
لو نروح على 3D هنقدر نشوف كيف اللايت نازل بهاي الطريقة، فبين معنا زي كأنه ريسس بالسقف على ارتفاع 3.5. خلينا هلأ نعمل calculation. هنلاقي هون اللي هي البلاي هاي اللي هي start calculation. لما نختارها حيبلش البرنامج يحسب لي كل شيء متعلق بالإنارة بالأماكن اللي نزل فيها اللايت. بنلاحظ مثلا بالكيتشن هون قيمة اللكس ليفل اللي محققها على الورك بلين اللي احنا اخترناه على ارتفاع 1.2، فصار عندي 534 لكس على هذا المكان أو على هذا الورك بلين بارتفاع 1.2. الرقم اللي هون اللي هو 0.57 هو زي ما قلنا اليونيفورميتي للضوء، توزيع الضوء في الغرفة بحيث إنه يكون يونيفورم منتظم بكل أجزاء الغرفة. يعني زي ما بنشوف هون كل الزوايا كل الأماكن تقريبا فيها يونيفورم لكس، يعني هون 400 وقبالها 400، فبالتالي اليونيفورميتي فيها كتير عالية، وكل ما زاد هذا الرقم لحد ما يقرب على الواحد بيكون طبعا أحسن وأحسن، وبيكون اليونيفورميتي فيه كتير عالية. بعض المعلومات اللي رح نقدر نشوفها لو اخترنا هذا السهم، حنشوف الافريج لكس اللي هو اللي بيهمنا طبعا 534، التارجت اللي احنا اخترناه 300، فاذا احنا محققين اللكس وزيادة عليه كمان. وهون بنلاحظ بالدايلكس ايفو 9 حيكون في عندي هذا زي جرين لايت اللي هو انا محقق اللكس اللي مطلوب مني. المينيمم لكس المحقق بهاي الغرفة 302، أقل لكس موجود ب يعني نقطة معينة موجودة على هذا الورك بلين بتكون 302، وأعلى لكس الماكسيمم 656. فبالتالي هو بحسب كل النقاط الموجودة على هذا الورك بلين وبنعمل الافرج لإلها أو بيعملها افرج، وبالتالي بيطلع معنا الافرج لكس اللي هو رح يهمنا. وطبعا النسب المينيمم على الافريج او المينيمم على الماكسيمم. الهايت اوف ذا ورك بلين اللي هي البارامتر هون 1.2 اللي هو احنا حددناها، واللي زي ما قلنا بنقدر نغيرها باي وقت. خلينا نقلل عدد هدول اللايت فيتنجز ونختار 3 بدل ما كانوا 4، هيعملنا انه الريزلت راح تصير invalid. نعمل اوكي وبعدين كمان مرة calculate. هذا التوزيع هو الديفولت اللي اختاره الدايلكس لما احنا قلنا له اعملنا automatic arrangement، فمنلاحظ انه حقق اللكس ب 403، يعني كان اعلى منه بشوي، اعلى منه تقريبا ب 100 لكس which is كتير منيح. ولو قللنا كمان العدد مثلا خليناهم 2 ب2 هنشوف مع بعض انه اللكس حينزل عن 300، يعني ما حيحقق لي. نلاحظ كيف 274. وبالتالي لما نعمل اوتوماتيك ارينجمنت، اذا احنا ما بيهمنا مثلا ان يكون في لايت زياده بمنطقه عن منطقه تانية، بدنا توزيع متوازن، فالاوتوماتيك ارينجمنت بيسهل علي. خلص الدايلكس بما اني انا اخترت اللايت فيتنج حيعرف قد ايه هذا المكان رح يلزمه عدد وحدات اناره حتى يحقق لي اللكس المطلوب. خلينا نرجع على الستوري كمان مرة وعلى الكونستراكشن، نعمل غرفة جديدة اللي هو الباثروم. هاد هنختار الباثروم. أكيد كل حركة حنعملها زيادة عن لما عملنا calculation رح يسألني إذا أنت بدك تستمر بهذا الإشي، لأنه رح يخرب لك الكالكوليشن. فإحنا بنشوف إذا عملنا هاي الحركة on purpose بنختار أوكي، إذا لا نعمل cancel. أول شي حنغير الاسم لهذا الباثروم، ونروح على الفانكشن ونختار فانكشن مناسب للباثرومز. فرح نلاقيه موجود بالريست sanitization and first aid rooms. عندنا الريست رومز أو الباثرومز. مثلا نختار الباثروم
هون بحكي لي اللكس ليفل المطلوب 200، ولكن لو نرجع للريجوليشنز حنلاقي إنه الباثرومز تحتاج 100 لكس حسب ال MEW أو اللي هي وزارة الكهرباء في الكويت. فحنختار 100 لكس، وهيك بنكون حددنا اللكس ليفل المطلوب للباثروم. نروح كمان مرة على شركة تانية، لوتشا أند لايت. نفس الشي حنروح على البرودكتس و suitable for indoor application، ونختار لايت فيتنج مناسب للباثروم. مثلا حنختار سبوت لايت صغير، إما إحنا بنعمل الفلتر هون، فبنروح على الريسز وبطلع لنا السبوت لايتس الموجودة. خلينا مثلا نختار هاد اللايت فيتنج، في منه أكتر من أوبشن والواتجز اللي موجودة فيه بهذا الشكل. مثلا حنروح لل 5 وات، وعلى الداونلودز حنختار ال LDT Photometric Profile. حنختار أي color temperature بدنا إياه وأي زاوية بدنا إياها اللي هي البيم أنجل زي ما قلنا. مثلا حنروح ل 3032 ديجري، ناخدها على المكان اللي بدنا إياه حتى تنزل باللايبراري أو بالهيستوري تبعت الدايلوكس. نلاحظ هي نزل عنا اللايت فيتنج. هعمل له ديليت ونعمل automatic arrangement for space. بهاي الطريقة نزل لي العدد المناسب اللي رح يحتاجه الباثروم حتى يحقق لي 100 لكس. ونروح على الباثروم ونشوف السبوت لايتس بهذا المكان. calculate وحقق لي 163 لكس في هذا الباثروم بهذا الشكل. نتمنى يكون فيديو اليوم مفيد بالنسبة لإلكم. بلشنا ندخل بالإنارة شوي شوي، عم نشوف كيف نعمل التوزيع للإنارة، كيف نختار اللايت فيتنجز، ومع الوقت رح يصير عندكم القدرة حتى تتعاملوا مع هذا البرنامج بكل سهولة وسلاسة. خليكم معنا وتابعونا، لا تنسوا تعملوا لنا لايك وشير وسبسكرايب لقناتنا على اليوتيوب، وفولو لأكاونتاتنا بفيسبوك وإنستغرام، وشوفوا الفيديوهات اللي قبل، شوفوها، احكوا لنا آرائكم وأسئلتكم نستناها بالكومنتس. لحد ما ننزل الفيديو الجاي ضلوا بخير وبأمان واستنونا. سلام.